والمنافسة بدأت تشتد بشكل جدا كبير، وعرفنا السامسونجات الجديدة الاس 10 انواعها واسعارها، وبرضو ابل بين الثغرات اللي قاعدة تلاقيها مع الفيس تايم وبين الاشياء الايجابية اللي قاعدين نشوفها مع بيع الايفون 10 ار، واخبار كثيرة في عالم التقنية. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار العلوم والتقنية. نبدأها بأول شيء، خبر نوعا ما محلي عالمي ونفس خدمة الأبل باي. صفحة تم تحديثها على موقع أبل الرسمي تبين لنا أنه طريقة الدفع حقت أبل باي بتيجي المملكة العربية السعودية. وضحت نهاية الصفحة الخدمات المصرفية أو نقدر نقول المنافذ حقت البيع وطرقها اللي حتكون متاحة زي فيزا، وأيضا أكيد مدى طريقة الدفع الأساسية حتكون موجودة عندنا، وكل هذول حيتاحوا مع بعض البنوك السعودية. طريقة الطرح هذه تعودناها في بعض الأشياء من شركة أبل، فيكون في موقع يبين لنا بعض الخدمات، ومع التحديث القادم والتحديث الجديد تفعل هذه الخدمات في المملكة. فيا نعم، اقتربت بشكل جدا كبير خدمة أبل باي في المملكة العربية السعودية. ننتقل لأخبار العلوم ونقول أن العلماء يطوروا ركبة ذكية. من مزايا هذه الركبة أكيد هي تستبدل نفس الركبة الأساسية اللي موجود عندك، ولكن مسألة الذكاء إنها تستشعر الحركات والأشياء اللي تؤذيها بشكل أكبر، وتنصح نفس مستخدم الركبة بتجنب هذه الحركات على أساس تلفها والاستهلاك حقها يكون أو يعطيك أكثر مدة متاحة. نفس العلماء اللي طوروا الركبة يقولون هذا ما هي بحل دائم لنفس المفصل اللي هو نفس الركبة، ولكن حتكون من 5 إلى 10 سنوات تتطلب الاستبدال. مع 5 إلى 10 سنوات كونها ذكية حتحرص هي على أن تعطيك أفضل الأمور اللي تقدر تسويها، بالإضافة إلى الأشياء والحركات اللي عليك أنك تتجنبها اللي حتتلف هذه الركبة بشكل أسرع. فسبحان الله، كل ما العلم قاعد يتطور. وننتقل لشيء جدا رهيب. لو تكلمنا على السلمندر أحد المخلوقات والكائنات اللي سبحان الله رب العالمين حط فيها إذا راح منها يد، راح منها رجل، راح منها جزء من الذيل، بل انه حتى في بعض الانواع نص من البرين من العقل نفسه الدماغ يقدر نفس السلمندر يعيد انشاء هذا الجزء، فيسموها ريجنريتنج لنفس اللمز، اعادة انشاء لنفس الاطراف. هذه الخاصية موجودة في السلمندر. فجو العلماء وقالوا طيب اذا السلمندر يقدر يسوي حاجة زي كذا، البشر كيف يقدروا يسووا شيء زي كذا؟ بدأ فيهم التفكير ويشوفوا الجينات الأساسية المسؤولة عن هذا المحلول. الجينات اللي قاعدة تتكون في جسم الإنسان معروفة، وقدروا يوصلوا لنفس الجينات وتركيبات سلسلة الجينات. الشيء اللي يعرفوه كمان في السلمندر إنه سلسلة الجينات أطول بكثير من سلسلة الجينات اللي موجودة في الإنسان، وقاعدين يبحثوا أكثر عن الخصائص اللي تمكن نفس السلمندر، الجينوم الأساسي اللي يمكن السلمندر من مسألة إعادة إنشاء الأطراف، ويحاولوا إنه يشوفوا كيف يقدروا ينقلوا هذه التجربة للبشر. يعني أنت قاعد كذا صار لك شيء، انجرح إصبعك ولا شيء، قال لا هذا ما ينفع تصير تقطع يطلع لك إصبع جديد. هذا مجرد قاعدين نتكلم تخيلات، أوكي؟ ولكن العلم رب العالمين إيش قال؟ وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. قبل ما ننتقل لأخبار التقنية، أحد الاستفتاءات اللي طلعت في الحلقة الماضية قلنا لكم هاتف بدون منافذ كيف تلاقي الفكرة نفسها. 40% قال بشتريه لأنه غريب، ولكن 59% قالوا طيب ومسألة الشحن اللاسلكي لا، وما يعني ما في كمية كبيرة من الناس غير مقتنعين في فكرة إنه مجرد قطعة بلاستيكية ما فيها أي منافذ، فأنت عليك تشحنها ما تشحنها بشواحن لاسلكية، وأيضا ما ناحية التوصل معها عشان السماعات لازم يكون الموضوع لاسلكي. ففي إلى الحين من الناس غير مقتنعين بهذا الأمر. أنا شخصيا منهم ألاقي إنه لا، مدام في منافذ تعطيني شحن أسرع، بطارية اليو اس بي تايب سي لما تكون البطارية على أمور أفضل، فليش أنا أتعب نفسي؟ مسألة راحة ومسألة خيارات. السيارات تلقائية القيادة يمكن معها يجي عبء جديد يخلي أصحاب سيارات تلقائية القيادة يقولوا للسيارة لا تروحي توقفي في المواقف وتدفعي قيمة هذا الموقف، لا بكل بساطة قاعدي دوري في الشارع لأن ما خلص وبقول لك تعالي. هذه الفكرة وجدوها بعض الباحثين ويقولوا أنه يمكن تيجي وتنتشر بشكل جدا كبير مع السيارات تلقائية القيادة. ما فكرت فيها شخصيا بشكل كبير، ولكن فكرة حلوة تصدق. يعني أنت تيجي كذا عارف أنك بتنزل بقالة ولا شيء أو نازل سوبر ماركت، ما حتطول في السوبر ماركت وما انت اصلا ملاقي مواقف، تنزل من السياره وتقول لها اوكي دوري شوي، روحي المكان ذا وتصرفها، تعطيها مشوار اي مشوار، فهي حتروح تقعد هذيك رايحه لهذا المشوار. من يوم ما انت تخلص تطلع الشارع تقول لها تعالي،
تجي وتركب السيارة وتمشي. بالفعل يمكن هذا الشيء يسبب زحام، ولكن متى حيسبب زحام وين حيسبب زحام؟ في المدن اللي حيكون فيها تبني كبير للسيارات تلقائية القيادة، وأيضا في المستقبل بعد 10-20 سنة. حاليا أبدا هذا الشيء ما يصير أبدا. وقف السيارة في نص السيارة، تخرب عليهم، خذ مخالفة، خرب أمورك، خرب أمور الناس، وخلص أمورك في المشوار واطلع. هذا الأسلوب السيء اللي بعض الناس تسويه. ولكن نفسنا دور موقف ولا حاول تمشي ولا حاول تسوي لك شيء. ما قاعد أدبر حجج لهذا الأمر، ولكن روح الخبر اللي بعده. مع التحديثات والوتيرة الجديدة للتحديثات اللي قاعدة تصير على بعض تطبيقات التواصل الاجتماعي، زي مثلا الواتساب اللي صار يدعم في نسخة نفس iOS تشفير البرنامج أو تسكير وإغلاق البرنامج بشكل آمن عن طريق كود أو طريق نفس الفيس ID. والخدمة هذه نتوقع أنها تتاح على الأندرويد أيضا بشكل رسمي موسع أكبر، بحيث أن التطبيق وسرية الواتساب تكون متاحة لك، بأنك هذا التطبيق ما حد يقدر يفعله بشكل كامل. وجود هذا الأمر على iOS جديد نوعا ما، ولكن وجوده على الأندرويد من أول كون أنه تقدر أوريدي في بعض التطبيقات تسوي لها إغلاق. ولكن ما علينا. الحين لما نتكلم عن الواتساب والإنستغرام والفيسبوك، هذه البرامج أو التطبيقات الضخمة الكبيرة اللي تندرج تحت تطبيقات التواصل الاجتماعي، كلها تحت منظومة نفس مارك زكربيرغ، أملاك مارك زكربيرغ من ناحية التقنيات والشركات. وهو قاعد يضبط فيها مسألة نوعية خاصة، اللي هي يبغى يسويهم كلهم نفس الشيء. نفس الشيء من ناحية الخدمات، نفس الشيء من ناحية الإمكانيات، نفس الشيء من ناحية التواصل. انستغرام قبل سنتين ما كان في رسائل صوتية تقدر ترسلها عن طريق التطبيق، ولا كان في تعدد الصور، ولا كان في مزايا كثير تقدر تسويها على نفس انستغرام زي المحادثات الفيديو. ولكن هذا الشيء صار متاح في نفس انستغرام، صار متاح في الواتساب، صار متاح في الفيسبوك. والخدمات الأخرى الكثيرة قاعدة تجي لنفس المنظومات الثلاثة، وكل ما لها قاعدة تتوحد. فنلاقي إنه نفس المنصات الثلاثة صار فيها خاصية الستوري، نفسهم الثلاثة صار فيهم اتصال الفيديو واتصال الصوتي، كل الثلاثة صار فيهم أسلوب شبيه بشكل جدا كبير من ناحية استعداد الفيديوهات ووضعها. حتى أنه انستغرام استحدثت IGTV. هل مارك زكربيرغ قاعد يسعى إلى أنه الثلاث منصات كلها تكون فيها خدمات كاملة؟ أتوقع هذا الشيء يكون بديهي، شيء جدا بديهي وعملي. وانت لو فكرت فيها انه عندك شيء زي فيسبوك منتشر بشكل جدا ضخم وحطيت فيه خدمة وانتشرت، حتقول في خاطرك ليه ما نفس الفيسبوك وهذه الخدمة بالتحديد انشرها في التطبيقات الأخرى. وهذا الشيء اللي قاعد يصير. أما لما ننتقل لأمر ثاني وسلاسة نفس الانكريبشن بين نفس الثلاث تطبيقات، ومو تحديدا تشفير بل الكروس سيرفيس انكريبشن، انه كل الثلاث خدمات يكون فيها التشفير الموحد لها الثلاثة، هذا أمر أبدا ما حيحدث، لأنه أكيد يخالف مسألة الخصوصية. فإذا أنت قاعد تستخدم انستغرام من حقك أنه التشفير والأمور حقة التشفير اللي يتابع على انستغرام تكون موجودة في فئة محددة وفئة تشمل التطبيق بشكل خاص. هذا الأمر أبدا ما حيجي على التطبيقات الثلاثة. ولازم نلاحظ أنه كل واحد من هذه التطبيقات متبنى من مجتمع، متبنى من فئة من الناس، وقاعد ينتشر بشكل أكثر في هذه الفئة. فننتظر كمان أشياء أكثر تجينا على انستغرام بالتحديد، كون هي المنصة اللي قاعدة تنتشر بشكل جدا كبير، كون انه الدعاية وكمية الدعاية في نفس المنصة ضخمة من أصحاب المنصة لصناع المحتوى عليها. وهذا الشيء اللي ما نلاقيه في كثير من المنصات الأخرى حاليا. حرب ضخمة يمكن قاعدة تصير من شركة أبل على شركة جوجل وعلى شركة فيسبوك. بدايات الوتيرة لهذه الحرب كانت بإعلان نفس أبل أو سحب أبل الترخيص اللي يتيح لشركة جوجل بوضع التطبيقات بشكل مباشر على منصة iOS، ونفس الشيء كان موجود عند فيسبوك. نفس أبل وقفت هذا التصريح أو الصلاحية من جوجل، ووقفت الصلاحية أيضا من فيسبوك، بدواعي أنه أي تطبيق لازم يكون من جوجل أو حتى من فيسبوك لازم يحصلوا على أو يمروا على نفس بوابات التطبيق وأولويات المنافذ اللي موجودة في ترخيص التطبيقات، على أساس تكون موجودة على نفس متجر iOS. هذا الأمر ليش صار؟ ادعاء من نفس أبل أنه انتهاك الخصوصية اللي قاعد يصير من بعض تطبيقات شركة جوجل وبعض تطبيقات شركة فيسبوك. هذا الأمر دعا أنه من الواجب شركة أبل توقف هذه الخاصية أو الميزة الصلاحية اللي معطتها له الشركتين الضخمة هذه الاثنين، وأنه لا، لازم تمر حاليا تطبيقاتهم على نفس المنافذ الخاصة، لا تطوير التطبيقات إلين ما نفس التطبيق يصير جاهز أنه يطلق على نفس المتجر بشكل جدا رسمي. كل تطبيق أنت لما تبغى تنزله على المتجر الموضوع مو ألف باء خلاص كذا هذا التطبيق صار على المتجر، أبدا، لازم يمر بكثير من الفلترات والاختبارات من نفس أصحاب المتجر اللي هم iOS أبل هنا في هذه الحالة، ويصير يشوفوا لك كل الأمور، أنك ما تنتهك خصوصية، أنه ما تطلب صلاحيات أنت ما تحتاجها، أنه نفس تطبيق ونوعه، الفيشنج مع الفيشنج والأمور هذه كلها اللي موجودة في التطبيقات. هذا شيء يدعي للأمن والأمان، فأبدا ما عندنا في أي مشكلة. ولكن حرب تكون بين ثلاث شركات ضخمة،
هذا الشيء اللي يمكن يأثر لاحقا على خدمات هذه الشركات على منصة الاي او اس. وهل فعليا شركة جوجل يمكن تتخذ إجراءات سلبية مع ابل بسحب تطبيقاتها من المتجر، بتضييق الخناق على نفس اصحاب الايفون بخدمات جوجل، ونفس الشيء يمكن تسويه فيسبوك. هل هذا الامر حيصير ولا لا؟ متوقع انه يصير بس بوتيرات صغيرة، باشياء صغيرة، مو بالاشياء الضخمة اللي يمكن تضر نفس المستخدمين. شركة ال جي تطرح جوالات قادمة متوقع تكون في مؤتمر الام دبليو سي. ام دبليو سي موبايل وورلد كونغرس حيكون في مدينة برشلونة في اسبانيا باذن 1/1. حيكون من فترة ال 25 24 25 26 باذن الله من شهر فبراير. مع هذا المؤتمر كثير من الشركات حتطلع جوالات، فمتوقعين شركة ال جي حترجع بالفي 50. الفي 50 هل حيكون الشيء القوي الكبير؟ معليش، بس مهما تكلمنا عن شركة ال جي اخر سنة مرة كان الوضع شبه مخفي، ما عندنا خبر عن شركة ال جي. بدأوا يتواصلوا معنا في المملكة العربية السعودية، فيبغالنا نشوف هل حيكون عودة قوية لال جي في المملكة والشرق الأوسط ولا لا. حنعطيكم تحديث إن شاء الله هذا الأمر أول بأول. مع الام دبليو سي برضو شركة انرجايزر تشوق ل 26 جوال قادم حيعلنوا عنه. من ال 26 جوال طبعا اوكي، اول شيء انرجايزر ما ادري كم واحد فيكم يستخدم جوالات انرجايزر. اذا انت تستخدم جوال انرجايزر ايش رايك في التجربة حقته؟ نرجع، هم حيقولوا 26 جوال، منها جوال ب 18000 ملي امب. اوكي، واضح انه ما مر عليهم تجربه نفس البطاريه اللي في الميت 20 برو، يتوقعوا الى الحين نحتاج رقم ضخم في البطاريه. 18000 ملي امب كجوال، وفي جوال ثاني حيكون عندهم فولدبل من اللي ينثنوا. ننتظر ونشوف. ورسميا ايضا ترجينا الدعوه حقت نفس مؤتمر شركه هواوي اللي حيكون في نفس برشلونه. مؤتمر هواوي حيطلع في جوال فولدبل، جوال اللي ينحني اللي ينثني. هذا الشيء كيف عرفناه؟ من نفس الدعوه، واضح الجوال المعفوض هذا. ففكره الجوالات المنحنيه حتكون فكره جدا ضخمه. حتبدا باول مؤتمر باذن الله بنحضره حيكون في سان فرانسيسكو مع سامسونج، ومؤتمر الامباكت حقهم اللي حيطلعوا فيه 4 أجهزة جديدة بتكلم عليها في آخر الحلقة. وأيضا بعدها حيكون وجود هواوي في نفس مؤتمر ام دبليو سي وإعلان القسم خاص حقهم حق الفولدبل. سنة حماسية، ولكن سنة فيها قروشة ومشاكل جدا كثير بنفس الوقت. ففي بالفعل في قطاع التقنية هذه السنة شيء خرافي قاعد يصير. ومع التسريبات اللي اعطيناكم اياها لايبود قادم، سألناكم في الحلقة الماضية متحمس لفكرة ايبود هذا العام؟ 15% فقط اللي قالوا نعم متحمسين، 84% من المشاهدين قالوا لا ابدا مو متحمسين لايبود. فعليا فكرة الايبود رايق وجيد كشيء اقتصادي يتيح لك الصوتيات، ولكن كمنظومة الجوالات الذكية قاعدة تخدمنا بشكل اكبر بالتطبيقات المتاحة عليها. بس برضو ننتظر ونشوف هل حيكون في ال WWDC تواجد للايبود الجديد ولا لا. ايبود جديد، اس اي جديد، ايبادات جديدة، كلها ننتظرها في ال WWDC. بما انه نتكلم على شركة ابل، خلينا نستمر ونقول عرفتوا مسألة الفيس تايم ومشكلة المكالمات الجماعية اللي تقدر تدق على واحد مكالمة فيس تايم وتقدر تصير تعلق الخط وتسوي حركة تتيح لك انك تقدر تسمع المكالمات اللي هو اصلا قاعد يجريها حاليا مع نفس الفيس تايم وغيرها من الامور. ما بدخل في التفاصيل هذه، ما احب احفز على هذه الامور. ولكن نفس الثغره اكتشفت من ولد عمره 14 سنه، هو وامه قاعدين يحاولوا بشكل مستمر انهم يوثقوا الامر مع شركه ابل ويوضحوا البق اللي موجوده، الثغره هذه اللي موجوده. مع تواصلهم المستمر قالوا انه كان من الصعب علينا انه نعطي تفاصيل كامله لابل، صعب علينا ان نقدر اصلا نعطيهم هذه الثغره وتفاصيلها، واجهوا صعوبه في الامر. الفكره كمان اللي تكلموا عليها وكثير من نفس وسائل الاعلام الغربيه اللي تواصلوا مع هذول الاثنين، يقولوا انه ما في شيء يوثق مسألة تبليغهم لشركة ابل، وشركة ابل اصلا قاعدة تشتغل على حل هذا الامر. كان المفروض التحديث يجي، ولكن الى الحين الى فترة ما صورنا هذا الفيديو ما جاء التحديث اللي يصلح لك هذه الثغرة. تجنب المكالمات الجماعية للفيس تايم، مما اجزم انه نسبة ضئيلة جدا من الناس اللي يستخدمون مكالمات جماعية على الفيس تايم، فانت تجنبها لما يجي هذا التحديث عشان تكون في السليم باذن 1/1. ونستنى ونشوف. شركة ابل اخر سنة سوت تعديلات وتحديثات كثير كبيرة، بالذات ربع السنة الأخير من نقدر نقول سبتمبر إلى يناير هذه السنة. كثير من التعديلات صارت، ولاحظنا كمية التسويق الضخم الكبير اللي قاعد يصير على جوالهم الأخير اللي هو الآيفون 10R. فالآيفون 10R حاليا هو اللي حصل على أكبر حصة مبيعات خلال الربع الأخير من عام 2018 من منتجات شركة أبل، في زيادة جدا ضخمة في مبيعات الخدمات وما الخدمات، ولكن في قلة في نمو قطاع الآيفونات. ولكن قطاع الآيفونات أيضا صار في تغيير إيجابي، كون إنه الآيفون 10R هو أكثر جوال قاعد ينباع.
ليش أكثر جوال قاعد ينباع؟ هل لأنه في أكثر الخصائص وأكبر الميزات؟ أبدا لا، في ميزات، في خصائص، في إمكانيات، ولكن أكيد هذه الميزات والخصائص ما تنافس الآيفون 10s ماكس. فليش قاعد ينباع؟ كون في حملات تسويقية ضخمة صارت للآيفون 10R، كون في حوافز أعطيت لنفس المستخدمين مع شراء الآيفون 10R. كثير من نفس مشغلين الاتصالات في الولايات المتحدة الأمريكية عطوا عروض خاصة لآيفون 10R، بل إنه بعضهم وصلت هذه العروض إلى إنه مع اشتراكك الرسمي معانا حتحصل على آيفون 10R مجاني. هذا شيء جديد في قطاع الاتصالات من شركة أبل، إنه تسوي كمية التسويق الضخمة هذه للآيفون 10R تصل إلى تقليل السعر في بعض الأسواق العالمية بحوالي $100، وسبق تكلمنا عليها في أحد الحلقات. إذن الآيفون 10R قدر يبيع أكثر وقدر يضبط أموره أكثر. كيف؟ لما أبل شغلت التسويق وشغلت قدرة الماركتينج عندها بشكل فعال. هل أبل تقدر تبيع؟ نعم، دائما يقدروا يبيعوا باسمهم وبإمكانيات اللي قاعدين يطرحوها، وحتى لو الجوال ما كان أقوى ولا أحسن شيء، شوية ماركتينج وتسويق من أبل حيقدروا الناس أكثر يعرفوا عن هذه المنتجات وحيتم بيعها بشكل أكبر. نفس المعادلة اللي صارت آخر كم سنة مع شركة هواوي، ولكن هواوي أيضا جابت جوالات قوية وأجهزة جدا منافسة. هذه الأجهزة المنافسة مع تسويق جدا كثير سوت انتشار ضخم لمنتجات هواوي، نفس المعادلة اللي قاعدين نشوفها الحين مؤخرا مع شركة أبل. وأوضح أن الطريقة المستقبل مع الجوالات سبق لو شفتوها في حلقة البطارية اللي سويتها، كيف تقدر تخلي بطارية جوالك تعيش أكثر، وسوينا حلقة خاصة كانت جدا جميلة ومثرية في المعلومات، أنصحكم أنكم تتابعوها. إنه طريق للأمام حيكون في الخدمات، وجوالك لما تشتري يمكن الجوال هذا حيقعد معك 3 4 5 سنوات بشكل جدا فعال، يكون جوالك تغير بطارية ما بطارية، هذا تشوفه في الفيديو. ولكن الخدمات هي الأسلوب الأساسي لجني الأموال من الشركات حقت صناع الهواتف في السنوات القادمة. وكمان بما أننا قاعدين نتكلم على شركة أبل، فأخيرا يمكن حسب بعض التسريبات أجهزة آيفون اللي موجودة في السوق خارج الولايات المتحدة الأمريكية تحصل على تخفيضات إضافية، مما يتيح هذه الأجهزة لفئة أكبر من الناس. وبرضه مسألة استبدال الأجهزة، أنه هذا أصلا عرض موجود في الولايات المتحدة الأمريكية، جوالك القديم تجي تقدر تستبدله بجوال جديد، وعندك أكيد حيكون حافز أكثر لو أخذت ال 10R. ففكرة الأسعار يمكن أبل تتجه تقليص الأسعار حقت الأجهزة حقتها خارج الولايات المتحدة الأمريكية. برضو نوضح أنه مع مبيعاتهم الأخيرة اللي أعلنوها حقت الربع الأخير للسنة ما أعطوا أرقام وتفاصيل أكثر، أعطوا نسبة نمو ونسبة نقدر نقول انخفاض في المبيعات لبعض الخدمات والأجهزة. فوضحوا النمو اللي قاعد يصير على قطاع الآيباد على الخدمات حقتهم، وضحوا أنه أيضا في قطاع الجوالات في انخفاض اللي هو 17%، وضحوا أنه في زيادة في كثير من الأشياء الأخرى زي الآي ماكات أو الماك بوكس والأجهزة الكمبيوترية حقتهم. ففي تطور قاعد يصير بشكل جدا كبير على نفس الأسلوب اللي تتبعه شركة أبل، مما قاعد تضبط فيه أمورها بشكل جدا كبير. لا تنسوا ما صار في شركات تريليون، جتها كم شهر وراحت شركات التريليون سواء أمازون أو أبل. وننتقل لآخر الخبر اللي هو الأساسي حق حلقة اليوم، وجوالات القادمة من شركة سامسونج، جوالات الاس 10 بأنواعها الأربعة. فعندكم الاس 10e اللي هو نسخة اللايت، هذا أقل الجوالات اللي سعره حيكون ابتداء من حوالي 3000. نعم سمعتني بشكل صحيح، هذا السعر يكون 3000 حسب بعض التسريبات، مما يعني انه ما هو بأرخص الجوالات، ولكن نفس الاسلوب اللي اتبعته شركة ابل في جوال 10R جابوه حوالي 3200 ريال. فهنا سامسونج يمكن النسخة المخففة للاس 10 حتكون بهذا السعر، ما ادري ايش اقول. وننتقل بعدها الاس 10 العادي اللي هو الجوال الاساسي اس 10 بلس، وبرضه عندكم اللي هو البيوند، الجوال اللي ما بعد، اللي هذا الجوال اللي حيحصل على ال 5G، واول جوال من شركة سامسونج من فئة الاس اللي تحصل على ال 5G. هل نحتاجها لشيء ممتاز؟ ما ندري، ولكن نستنى ونشوف. الجوالات الاربعه من الاساسيات نقدر نقولها، قلنا السعر حق الاي، قلنا انه ايضا يحتوي على كاميرا اماميه واحده، وعندكم كاميرات الخلفيه العاديه المعتاده اللي حتكون في الاس، ولكن الفئة الاساسيه من الاس بتحصل على 4 كاميرات خلفيه وكاميرتين اماميه. وايضا البيوند حيحصل على 1 تيرابايت كمساحه تخزينيه و12 جيجا بايت كذاكره. نحتاجها ولا لا؟ ايضا موضوع ضخم في الجدال. هي الى 8 جيجا اتوقع الشيء الاساسي اللي يمكن تستخدمه وتستفيد منه في الجوالات حاليا، فما بعد هذا هو زي ما تقول عضلات.
نرجع للنسخ العادية اللي هي الاس والاس 10 والاس 10 بلس. النسختين هذه حيكون عندكم نسخة 128 جيجا ونسخة 512 جيجا بايت كسعة تخزينية. هذه النسخ كلها بيتم الإعلان عنها وإطلاقها. قاعدين نشوف تسريبات جدا كثيرة، ما قاعدين نلاقي تفاصيل أكثر للفولدبل فون، الجوال اللي بينصفط من سامسونج، ولكن اللي شفنا له نفس بعض اللقطات في نفس الدعاية اللي تسربت لشركة سامسونج اللي حتستخدم في الحفل. فشركة سامسونج سنتها حتكون جدا قوية لو بدأت بأسعار منافسة مع جوالات قوية، نفس الاستراتيجية اللي المفروض تخلي الشركات تطلع للسماء بشكل جدا سريع. جوال قوي خرافي مع إمكانيات إضافية مع سعر منافس، هذا الشيء اللي بيخليهم ينتشروا. فننتظر ونشوف هل شركة سامسونج بتسوي هذا الشيء ولا لا. والحين عندنا أكيد محتوى ضخم بيجيكم بإذن واحد أحد عن هذه الجوالات، كون إنه الحديث الأكثر في أول ربع من السنة يكون على الاس 10 والفئات الأخرى من الجوالات اللي حيتعلن في برشلونة وما قبلها من الجوالات المنفصلة، زي مثلا الفيو 20 اللي حيجي محتوى ضخم عليه بإذن واحد أحد. نهاية الفيديو كل فيديو الحمد لله رجعنا، هذه موجود في استوديو الرياض، الأمور زي الفل في الاستوديو. بشركم سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نشوفكم على ألف خير بإذن واحد أحد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.